يقوم الناس بين يدي رب العالمين، وينزل ربنا جل وعلا من السماء للفصل بين عباده، يحمل عرشه 8. عرش الله تعالى عظيم، عرش الله تعالى عظيم. يقول صلى الله عليه وسلم: ما السماوات والأرض عند الكرسي إلا كحلقة ألقيت في فلاة، كما لو جئت إلى حلقة من حديد وألقيتها في صحراء، هذه هي السماوات والأرض في حجمها بالنسبة إلى الكرسي. وما الكرسي بالنسبة إلى العرش إلا كحبة في يد أحدكم. عرش الله تعالى عظيم، تحمله ملائكة عظام، فهو رب العرش العظيم جل وعلا. ينزل ربنا سبحانه وتعالى ليقضي ويفصل القضاء بين عباده. ينزل وفيهم العربي والأعجمي، فيهم الأبيض والأصفر والأحمر والأسود، هم متنوعون، فيهم من مات صغيرا ومن مات كبيرا،